الشهيد جبار محمد المولود ولد في بغداد عام 1948. أكمل دراسته الابتدائية والمتوسطة والإعدادية، وعمل بعدها مقاولا في المواد الإنشائية. اعتقل الشهيد من قبل المنظمات القمعية للنظام البائد عام 1980، وتم حجزه في سجن أبو غريب، وتعرض الشهيد لأقسى أنواع التعذيب، وأعدم في عام 1983، وألقيت جثته ضمن جثث شهداء المقابر الجماعية.